ما تفوتش فرصة باش تكمندي من عنا ملك ال portrait Oppo Reno 11 F. ال smartphone هذا يعتبر من الفئة المتوسطة، لكن فيه مميزات تخليه ينافس تليفونات الكبار. يلا نعمل لكم récap على أهم الخصائص اللي فيه. 8 giga de RAM، extensible حتى ل 16 جيجا، 256 stockage، batterie 5000، processeur MediaTek Dimensity 750، écran AMOLED Full HD+ 120 هرتز، وما ننساوش certificat d'étanchéité IP65، caméra principale 64 ميجا بكسل تصور 4K 30 FPS، والكاميرا سيلفي 32 ميجا بكسل، والضمان عامين كاملين. توا وقيت ال unboxing وال first impression. اول حاجة جلبت لي الانتباه في ال box انه في جائزة المنتج العام من المستهلك التونسي سنة 2024، وهذه حاجة تخليك متاكد انه التليفون ناجح برشا. حاليا ال box نلقاو فيه fast charger 67 واط وال câble Type C، و bien sûr كتيب الاستعمال اللي ما يقرا حد، وال pochette silicone. بالنسبة لل design chic على الاخر و fraîche، يعطيك انطباع انه التليفون premium. وبالطبيعة ال design تاع الكاميرا خلوني متحمس باش نجربهم. وبعد ال test اللي عملته ما نجم كان نقول لكم انه تجربة التصوير حاجة طيارة على الاخر، بالاخص في ال portrait mode، مع برشا option ات اخرين نخلطش باش نحكي لكم عليها في الفيديو. باختصار، Oppo Reno 11 F تليفون تحفة ومناسب لسومه. نفكركم اللي جينا ب prix 1499 دينار أكاهاو. يلا نخليكم لآخر الفيديو باش تعيشوا أجواء التصوير بالتليفون هذا.